خوتي السلام عليكم، j'espère تكونوا كاع غاية. الصلاة الصلاة على الحبيب المختار، الصلاة على إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. زوجة أما بنعمة ربك فحدث. هذه كاع نعمة ربي، الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله، مانيش خدام والحمد لله. أما بنعمة ربك فحدث. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قال. هذه الآية فسروها مليح. هذا الرسول نهار اللي قالوا له بلي ربك تخلى عليك، نزلت هذه السورة والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قال ولا الآخرة خير لك من الأولى ولا سوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. ثانيا ثالثا، يا اللي راك طيح لي في اليوتيوب وتقول لي انت ماكش تاكل رزقك وانت ما تخدمش، الرزق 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 بيد الله، الرزق هو الله عز وجل. ثانيا، انايا ما نتزيش بالكفار، الكفار ما نتزيش بهم. ربي كيما حرم الجنة على ازر ابو ابراهيم عليه السلام والسلام، قالوا اني حرمت الجنة على الكافرين. وكنت تعرفوا غير القصة تاع ازر، قال لك يتشبه للذيخ اللي هو ذكر الضبع اللي يتبدل انثى وذكر في العام، حتى ولا ابراهيم عليه السلام يرميه بكراعه ويقول له ارمي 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 ما في رجلك. هذه واحدة. انا ما نتزيش على الكفار، ما نتزيش على الكفار، الكافر يبقى كافر خويا. انا راني جاي نسترزق زو بو زي الخدمة، الخدمة خاوتي كاين يقول لك كاين الخدمة كاين الخدمة، مانيش نقولوا ما كاش، ماناش نقطعوا في رحمه الله عز وجل، ما كاش الرحمة تاع دروك ما كاش. مول ال business اليوم درنا انا واحد جزيري الحمد لله بكواعطو قاعد يدور بيا، ما كاش الخدمة، ما كاش الخدمة. يقول لك اعطيني ال numéro تاعك، بصح ماهوش باغي يخدمك على اساس تبا تربح، يحوس يخدمك بزوج دورو. انا شفت شحال mécanicien قاعد وحده، قاعد وحده، قال لي انا نقعد وحدي نبريكولي نصور 100 دولار نديرها في جيبي، قال لي خير ما نصور 100 دولار ونقسم على ثلاثة من الناس. ماهيش سهلة خويا، سواء هنا ولا في كاليفورنيا ولا في ميشيغان ولا في شيكاغو ولا في تكساس ولا في ويست فيرجينيا ولا في نورث كارولينا ساوث كارولينا ولا في فيلادلفيا ولا في فلوريدا ولا في صايب. ما الخدمة ماهيش زعما باه تجي، ماهيش سهلة، الا ما زعما تجيك واحد يقول لك رواح نضيفك شهرين، فورا شهرين ربي يسهل عليك. صاي خاوتي ماهيش سهلة. ما تجيش تقول لي انايا كيما كنت خدام في ترامب عهد ترامب ولا تسقمت لك ولا. دوك اللي راه يكذب خدمة، اللي راه يكذب خدمة ما يطلقهاش خاوتي، ما يطلقهاش. كيما هنا كولومبوس تحسب راك فيش طيب ولا ما على باليش بلاصة بقاو دوك تاع la casse ولا ما كاش خاوتي، ما كاش. سبحان الله نكذب عليك انايا، كان اللي يقول لك راك حاسدني، يا ودي روح انت قاعد، روح انت الماريكان، انا ما عندي ما ندير بها. انا انت راني خايف عليك، انا راني خايف عليك. انا للنصيحه لا افارق، للنصيحه لا افارق، وانا كلامي صحيح وصادق، فهمني. ولك للجزائري انا لك عاشق، فهمني. والله العظيم نعطيك غير الصح خويا، صاي خويا. موه كل ما جاتش عيب الواحد عيب عيب هكا يصور غير شوية تاع بيه وشوية هكا يعاود يهود كاش بلاد من اوروبا الشرقية اللي حكينا عليهم بلي تقدر تهود ليها. وانا بالك le seul اللي غادي يهودنا هادو جماعة الحراقه. ماهيش ساهله خوتي، ماهيش ساهله، وما ضليش بيط بيط وراك في الخرا في الجزائر وهنا راك في الخرا، فهمني. انا كي نقول لك ما تتزوج في البلاد انا على بالي كاين، ما تقوليش قال لك ربي المال والبنون زينة الحياة، ما تقوليش الفقير والغني يتساواو. لا لا حبيبي، الغني الغني. انا كي راني حاط الروز وحاط السلاطه، هاي سلاطه هاي خيار normal، وحاط ال fries، ها وين ال fries كي حاطو باش نشبع باش نسد جوعي، كنت صايم الحمد لله يا ربي، الصيام من ربي سبحانه، فهمني. انا كي نرقد انايا باش نريح، بصح الغني يرقد باش يتلذذ، راك فاهمني. ما تزيدوش علينا هذه الانتقادات البناءه، مرحبا بها، اللي ما ينتقدش مليح غادي نبلوكيه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خاوتي ما رانيش في الغربة هذه، قال النهار الاول الزوج، هذه غير ماريكان la deuxième fois، وخلي سنغافورة وخلي ماليزيا، ماهيش كيما بكري ماريكان، ماهيش بكري ماريكان. كانت بكري 30 دولار للساعة، والكريه كانت ب 300 دولار، تكري زوج ديار دار، تكري زوج شنابر دار، وكلات العكس خاوتي. والله ما تخدمها بالساهل، ماشي ساهله خاوتي، والله ما ساهل. شنو نقول لكم، ربي يحفظكم. انا قلت قبل ما نضع لقمة في فمي وراني صايم، قلت انا ان شاء الله ندير فيديو les Algériens اللي راهم يتبعوا فيا الحمد لله، وربي يحفظكم. و toujours صلوا على النبي، النبي هذا صلوا عليه في السيفر، هذا النبي ربي عاصمة، جبريل خادمه، البورق مركبة، والمعرج سفره، وسدرة المنتهى مقامه. إن الله وملائكته يصلون على النبي. هذه جبريل كي طلع الرسول صلى الله عليه وسلم. لسدرة المنتهى كي شافوا قالوا تحية الله وزكية الله، قالوا السلام عليك أيها النبي، ثم قالوا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أنك يا محمد رسول الله. نزلت الآية تاع اللهم صل على محمد وعلى محمد، نزلت الآية إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. يا خاوتي، حنايا الدنيا ماهيش تاعنا يا les Algériens، يا surtout الخمسة هذو ولايات اللي بكثره، Alger، قسنطينه، جيجل منا، وما الاخرين ما كاش. يا الدنيا ماهيش تاعنا، الدنيا ماهيش تاعنا. The millennium is not for us، the millennium for disbeliever. هذه الدنيا تاع الكفار، هذه دنيتهم، دنيتهم. سبحان الله وبحمده. او انت ما تصليش على النبي، فاهمني؟ 40 دقيقة تحكي على الزبادي وتحكي على الانتكا وال lifestyle، ما تطيقش تقول اللهم صل على الحبيب. شكون اللي غادي يشبع فيك؟ شكون اللي كي تجيبها في الحفره؟ شكون اللي بيك الجزائري؟ بالك راك تسكن في Alger ولا grande ville، بالك الجنازة قليل وين تروح لها. بصح انا ولد دوار، نحضر الجنازة كل سمانه، كل سمانه زوج متوفيين. ربي يحفظكم والله يقدركم، و toujours معكم جوني تيا تيم توشي. رانا ندمروا فيها حتى الاكتوبر، وان شاء الله ربي فيها الخير، ودعوا لنا معاكم. وشكرا كاع اللي راه دعمنا في اليوتيوب بكلمه زينه، كان اللي يقول لك الله يقدرك، كان اللي يقول لك الله يهنيك، كان اللي يقول لك الله ينجيك، وربي يحفظكم. السلام عليكم وتهلاو في رواحكم خوتي. والله بغيت نطول معكم شويه، جعت خويا، جعت يا خويا. راكم تعرفوا من 4 تاع الصباح، 4 تاع العشية 12، وزيد لها 7 سوايع، 19 ساعه، بزاف. الله يحفظكم، السلام عليكم. ونبغيكم من القلب للقلب خاوتي، راكم معاكم Algérie داير l'Algérie. نعرف مليح كي تقول لي نسكن في تيزاواطي نحس بك، كي تقول لي نسكن في الزبوجه نحس بك، كي تقول لي نسكن في باينام نحس بك، كي تقول لي نسكن في راس العين نحس بك، كي تقول لي نسكن في عين الزانه سوق راس نحس بك، نحس بخلا دار سيدك، الراسه تاعك نحس بها يا خويا. السلام عليكم وتهلاو في رواحكم.